وبعد ذلك عدو الطالب زاهد عمار لإلقاء الخطاب النموذجي باللغة العربية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. رئيس الحفلة المعقر وضيوفنا الكرام وأساتذة الأجلة وإخواني في الدين، إني أريد أن أبين أمامكم خطبة مختصرة، فموضوعي في هذه الحفلة المباركة التوحيد. أيها الإخوة، التوحيد لغة الإفراد، وشرعا إفراد الله تعالى بالعبادة. اعلم أن التوحيد أول دعوة الرسل وأول مطلوب من العباد، كما قال تعالى: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا كل نبي من لدن نوح عليه الصلاة والسلام إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ولهذا كان من الصحيح أن أول واجب يجب على المكلف شهادة أن لا إله إلا الله، فالتوحيد أول ما يدخل به العبد في الإسلام، وآخر ما ينبغي أن يعتقد به، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. أيها الحاضرون الكرام، وينقسم التوحيد إلى 3 أقسام. الأول التوحيد الربوبية، الثاني توحيد الألوهية، الثالث توحيد الأسماء والصفات. توحيد الربوبية وهي توحيد بالله بأفعاله كالخلق والرزق والأحياء والأمانة والملك والتدبير، بمعنى الإيمان بأن الله سبحانه وتعالى وهو الخالق الرازق المالك المتصرف والمدبر لكل شيء، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه، كما قال تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر فتبارك الله رب العالمين. وأخيرا أسأل الله أن يختم لنا بعقيدة التوحيد ختام الإيمان، آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خير. मशरब मेहरो वफा है मसलक अहले हदीस, जादे सिद्क़ो सफ़ा है मसलक अहले